الشعب ما يريدكم، ما يريد الحكومة. معمم عنده 4 رواتب، فلان عنده 4 رواتب، ابن عمه فلان مسؤول بيت 10 موظفين وبيت ولا موظف. ولك ما صارك انت، الاجواء العالم دمرتوها، تطلبوها، الشعب ما يريدكم. شعب كتنا جوع، يعني انت وربعك باوروبا المباني لكم، الاملاك لكم، الدنيا لكم، العراق كله سحبتوا البيوت مال العالم، سحبتوا املاك العالم، مصيتوا دم الشعب.